سلام، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن حال. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد التبريمه، يا سلام، كتخرج الوسخ ديال السنين اختي، ديال السنين، كتبيض، يا سلام يا سلام. عرفتو جربتها هاد الشهر هذا، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. قبل ما نبدا معكم الفيديو ما تنساوش انكم تشجعوني، وشكرا لكم على المشاهدة. المهم ما غاديش نطول معكم، ما غاديش نطول عليكم كاع. التبريمه هذه كديروها كتجلسوا بها هكذايا شي 5 ديال الدقائق ولا 6 ديال الدقائق ولا 10 ديال الدقائق، شحال ما قديتو، في الحمام ولا غير في الدار. انا اغلبية كنغسلها في الدار، يعني في الدش ديال الدار، وكتخرج منك يا اختي لوسخ يا اختي. كتقولي واش هادشي مني ولا منين؟ اش غادي نقول لكم، راه كتبيض. اش كتعرفتي كي كتخلي البشرة رطيطبه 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 رطيطبه، كتخلي la peau يا سلام. المهم غزاله، عرفتو جربتها هاد الشهر هذا، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. راكم عارفيني انا ما كنبارطاجيش معاكم شي حاجة الا ما كنت انا نجربها على راسي وكنشوف النتيجة على راسي، والا ضراتني ما غاديش نبارطاجيها معكم، ولا كنقول لكم راه درتها وضراتني، ولا جات معايا راه كنبارطاجيها معكم وتنقول لكم راه ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو. المهم انا كنبارطاجي معكم داكشي اللي انا كنجربوه على راسي، ما كنبارطاجيش معكم شي حاجة الا ما جربتهاش على راسي ما غاديش نبارطاجيها معكم. عرفتوا شنو؟ ها هو بيتادين كديروها مع الصابون البلدي، كديروها مع الصابون البلدي وكديروها للصحة ديالكم. الحق تكوني هكذايا غسلتي راسك وكتكوني سخنتي شي شوية هكذايا في الحمام، وكديريها مع الصابون البلدي وكديريها للصحة ديالك، وكتجلسي بها هكا 5 ديال الدقائق ولا 6 ديال الدقائق ولا 10 ديال الدقائق. المهم داكشي نتوما اللي قديتو داكشي اللي قديتو كتجلسوا به، وكتخوي عليك الماء، وكتبداي يا اختي تحكي، وتبداي يا اختي تحكي وردي عليا وقولي لي يا اختي واش هاد البيطادين هادي خرجت لك اختي هذيك الوسخ وكي رجعتي. عرفتي فاش كتدخلي الحمام وتتبداو هكذايا تحكوا وكتبداي يا اختي تحكي وديك الوسخ تينوض، غادي تقولي واش انا هادشي خرج مني؟ ما يمكنش، واخا تكوني اختي كتغسلي يوميا يخرج منك. عرفتو فاش كتسالي وكتشلو، عرفتي كي كتولي la peau يا سلام رطيطبه وبويض، كتوليو هكا كديروا يا سلام سلم. المهم كما قلت لكم كديروها وتدخلوا الحمام كضربوا لي اختي بواحد التحميمه وردوا لي الخبر، خليوا لي في التعاليق وقولوا لي كي جاتكم هاد التبريمه هادي. كما قلت لكم هاد التبريمه هادي يا سلام يا سلام يا سلام، غزاله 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 غزاله، كتحيد منك اختي الوسخ ديال سنين، كتبيض البشرة، كترطب البشرة، كتحيد جلد الاوزه، كتخلي لك la peau كتشعل كتشعل كتشعل، فهمتوني؟ وما عندها حتى شي اضرار، يعني ما تخافوا منها ولا شي حاجة، ما عندها حتى شي اضرار. كما عارفين بان هاد بيطادين هادي غزاله مزيانه هكذايا، الناس كيتوضاو بها، زوينة زوينة هادي ومزيانه اختي. حتى انا بصراحة فاش عرفتها وقالوا لي بانها راه كتحيد، يعني كديريها مع الصابون البلدي كتحيد الوسخ، قلت لهم ما يمكنش ما يمكن زعما ما يمكنش، ولكن عزيز عليا نجرب، وجربتها بصراحة انا اغلبية فاش هنايا كندوش في الدار ما كينوضش فيا هكذايا الوسخ حتى تمشي للحمام، ولكن فاش جربت هذه كلشي المعتقدات اللي كانوا عندي حيدتهم. عرفتي راه تعجبت في راسي، راه محدك اختي كتحكي كتقول لي واش هادشي خرج فيا، واش هادشي اختي كاتشي كامل كان فيا. راه عرفتي راه كتحيد الوسخ، كترطب la peau، كتبيض، كتحيد جلد الاوزه، كلشي غزاله غزاله غزاله، كتعطي واحد النتيجة رائعة. المهم اي تساؤل عندكم، اي حاجة عندكم، خليوها لي في ال commentaire، وانا ان شاء الله غادي نجاوب كلشي. اي واحد. اي واحد عنده شي تساؤل يخليه ليا في ال commentaire وانا غادي نجاوب كلشي. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بواحد ال like. ما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع الناس اللي كتبغيو. وشكرا لكم على المشاهدة، وتهلاو لي فراسكم، ومع السلامة. فيديو جاي ان شاء الله. bye bye.